الحاجة اللي غتخليني نغير وهو اولا احترمت الاسم، خليته ديال بنات الغيوان لانه مشاو. وقفتو. انا خصني نشتغل جوج الحوايج، خصني نشتغل لان ما خصنيش نتوقف، وخصني نشتغل ثاني لانه خصني نعيش، خصني نقلب على راسي انا باش، لان انا كندير غير الموسيقى. بحكم انني لقيت راسي على انني قادر نكتب في الاغنية الشعبية ونلحن ونعزف ونغني، فلما لا؟ علاش لا؟ علاش لا؟ ودرت التجربة هكا جات، درت التجربة بالالبوم الاول اللي كانوا فيه القطاع كانت فيه نوضوها تمشي وتجي، وفيها نجيبك في الشبكة، ماشي بداله. الكلام ديالك؟ الكلام ديالي ايه، ارواح نطلعوا الجباله. الالات الموسيقية اللي كانت في هذه الفرقة هذه، الالات اللي درت بغيتي تغير يمكن اظن le style. غادي نغير، غادي نحيد انا البانجو، غادي ناخذ الجيتار، غادي نعزف بالجيتار لان غادي نغني الشعبي، وغادي نجيب واحد بال synthé وال batterie. حنا كندويو على 1999. لا 93 انا درت حميده، اول البوم ديال حميده راه في 93. 93. وغادي نغير، غندير الاوركسترا كيتكون بهكا بال synthé وبالجيتار وبال batterie والبنادر. هادشي اللي غندير. ما درتش الكمانجه في الاول، من بعد غادي ندير التجربة، غير اقترح عليا شي حد انني نديرها، وما هذاك ال style اللي بنت فيه انا هو هذاك مخالف شوية، حتى هو لقى اقبال. شاف الله فيه التيسير، لقى اقبال. الالبوم الاول كان هائل، مشى بواحدة سميتو، لقيت انا جاتني مزيانه، وليت جالسي كنكتب وكنلحن ونسجل ونبيع، وكان اقبال. اللي ترني وهو انه اكثر من واحد 10، اكثر من 11 البوم اللي كاينه اللي بينتجوا اوركسترا حميده. تقريبا اكثر من 11، اكثر من 10، لو قلنا 11. وبديت كندير حفلة، كنمشي للسهرات بالاوركسترا ديالي، فمشيت مزيان. خصوصا وانه انت كتكتب الكلام، كتلحن وكتعزف وكتغني، بمعنى كاع هاد الاشياء بربعه كتوفر فيا الحمد لله، هذاك فضل الله. فكانت الفكرة مزيانه. ما عرفتش علاش انا وقفت هذيك حميده وعاود رجعت لبنات الغيوان. هذاك انا كنت غادي مزيان، ما نكذبوش على الله. اوركسترا حميده، اوركسترا حميده ما عنديش فيه المشاكل. علاش؟ لانه العناصر كلهم رجالية، ما كتلقاش مشكل في عنصر ديال يلعب معاك بال synthé ولا يلعب معاك ب batterie ولا كسائر، دغيا تلقاه، ماشي ضروري يكون ملتزم معاك. كاينه حاجة واحدة، يدرب معاك، تيتفاهم معاك وكان ويكمل. سهلة، سهل من بنات الغيوان. بنات الغيوان فيها مشاكل، خصك تلقى البنت اللي تغني وتنسجم وتكون هي كتبغي الاغنية الغيوانيه، فمشاكل كثيرة. وملي كاع حتى كتوجدها وتدير معاك كتزوج وتمشي. فدائما انا اللي كنعاني وكنضيع. هكا جات الفكرة ديال حميده. الا انه كتجي واحد الوقيته وكيجيو شي بعض الاصدقاء كيأثروا عليا، تيقول لك اودي بنات الغيوان زوينة، اغنية الملتزمه غادية مزيانه، الشكل، علاش اللي ما ترجعاش، علاش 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 علاش. وقفت حميده، رجعت بنات الغيوان.